هذا الانتصار مع المدرب ديالي راه انتصار ديالو، هذا انتصار ديال كاع المغاربة. الخصم الفنزويلي هو خصم عنيد وشرس، الأسلوب ديالو كيعتمد على القوة أكثر من التقنية، ولهذا فالمقابلة كانت أكثر تكتيك من التقنية، بما اعتمدنا أنا والمدرب ديالي على امتصاص القوة ديالو في الجولات الأولى، مما أدى به إلى الإعياء، وهذا سمح لنا باش نديروا ضربات مباشرة وضربات précises للخصم ديالنا، مما أدى به إلى abandonner le combat، الى الانسحاب في الجولة السابعة. انا جد مسرور لهذا الانتصار، لحقاش المتمنيات ديالي هي باش يلعب في المغرب بطولات العالم، والحمد لله دابا الله استجب لنا هاد الرغبة. وكما قال لكم البطل الفنزويلي كان بطل عنيد وقوي، الضعف ديالو هو شوية التجربة ناقصه شوية والتقنية، لهذا حاولنا في الاول باش ناخذوا كيفاش الخطة، والحمد لله في الجولة الخامسة والسادسة استطعنا نلقاو ليه الطريق. انا نظرا للتجربه ديالي ولا داكشي كيجيني جد عادي. ومن ايوا لابد، لحقاش مادام انت مغربي وواحد المغربي لعب مع واحد خاص ضروري شوية التاثير، ولكن الحمد لله كنتغلبوا عليها حتى حنا نظرا للتجربه ولله الحمد. الاعلاميين اللي بلا بهم راه ما كينجحش الحدث، ولهذا الجمهور هذا اللي هو راه البطل الاول، حيت بلا جمهور ما كاينش حدث وما كينجحش الحدث. اذا هنيئا لنا جميعا. الله يحفظك اسيدي، بارك الله فيك، هنيئا لنا بالفوز.